ديبي برجر محرك. مش دي شقة المعلم فوزي مراته الجديدة؟ دي شقة وانا مراته الجديدة. شكرا جدا، شكرا شرف. مدفوع؟ مدفوع. تمام. مين اللي كان بيخبط؟ هاتي امي. استنى نعمل ايه سمار. وده بيتاكل ولا بيتشال؟ هنشوف. انتوا ايه واحنا مين في بطاطس. يا عم انت بتعمل ايه؟ ده عيال الفافي ده ملناش دعوه بيه. في بطاطس تاني. في شوكة بداية مبشرة. والله احنا نفتح مصنع بطاطس بقى. هي مرات فوزي مفجوعة كده ليه؟ قال لا ده عملاق. نفتح حاجة البس كده. هو بتلبسوا ازاي؟ ايه القرف ده؟ ايه القرف ده؟ هناكل. البرجر بيتنفس يا جماعة. يلا بقى عشان متحمسة. ده يا عم يا عم بقى خلينا نعمل اومليت. لا ده اللي تشيز باتي اللي بيقولوا عليه بقالهم فترة كده، محطوط عليه 3 صوصات يا جماعة. طعمه جامد. نفتح التاني. على فكرة الاوردر ده مش بتاعكم. انزل تاني. استنى بس ما تتسرسبش ايدك كده. استنى هندوقه سوا. لا ده البيف اوريجينال. ايه ده يا جماعه؟ ده بيتنفس. الله مبسوط. ماشي الحال. هنجرب ده. بسم الله. الله ده رويال كلوب. يلا ده اوعى بس استنى كده. بسم الله. يا لهوي. اخر حاجه عشان انا بدات الله انتوا شايفين؟ قال تشيكن يا عم يا بص تشيكن كلاسيك. دوق انت الاول. دوق. بسم الله. الوير بوكس ده انا متحمسه له وعيني عليه. استنى يا شادي يا استنى اوريهم. عارفك هو فوزي اللي فوق ده غني. انت عايز تدوق بس صح؟ عارفه الاحساس ده. اتقفشنا. اتقفشنا. من الاوردر اللي انت خدتيه غلط اصلا. لا انا مراتي وانا مش عايز حاجه منه. اتفضل بقى. مطلع لها ايه؟ أنا عندي أعيط نعيط لغاية لما ننفطر من العياط.